معكم لي ديليس دو سابي. اليوم جبت لكم لي ميني كيك على نوا دو كوكو فوري دو كريم. واش نحتاجو في هاد لي ميني كيك ديالنا؟ نحتاجو 3 حبات بيض كما راكم تشوفوا، نديرهم داخل الريسيبيون. نزيدو لو زيست دو سيترون، زيست مبشور الليمون. درنا 3 حبات بيض، نزيدو مبشور الليمون، نزيدو نص كاس سكر، نزيدو مغرف صغيرة تاع لافاني اللي عندهم، اذا عندكم في الليكيد راهي باينه ولا هكذا اون بودر. نخلطوهم بلو فوي مانيوال. نزيدو لهم نص كاس تاع الزيت، نزيدو نخلطو كما راكم تشوفوا. نص كاس حليب، نكونو شعلنا الفور ديالنا بيان سور. نزيدو هنايا كاس فرينه، لازم نجوزو في لاباسوار بيان سور. نزيدو لا لوفور شيميك. هنايا درت باكي وزدت من باكي لاخر. نحركوهم. انا زدت الكاس الثاني مي ما عمرتوش مليح، واحد ناقص واحد دو دوا هكداك. زدت كيما قلت لكم لو دوزيام باكي. كيما لا لوفور شيميك تاع دوكا لازم تجوزوها في لاباسوار، لازم تصفيوها ولا تغربلوها، سي صا لازم، باسكو راهي كارثه والله غير كارثه. كنت تفرغوها هكذا ديريكتومون على العجينه ديالكم ولا حاجه اللي راكم ديروا فيها، كارثه. ملازمش يجينا لو ميلونج ثقيل بزاف، سينون لو غاتو تاعنا لو كيك ولا يجونا هكداك شغل معجنين، ما يجو عيانين هكداك تقال. هنا زدت درت لي بيبي دو شوكولا، درت واحد المغرف، مغرف كبيره كيما دايره بلا كويير كافي، درت 2 كويير، مي لا كويير سوب ديرو مغرف. هانيك لي بيبي دو شوكولا هادي سي فاكولتاتيف تاني، اللي حبت دير اللي ما حبتش نورمال. وهنا بون كيما قلت درنا نص كاس تاع حليب، زدت مع الاخر زدت كملت، ما نكذبش عليكم هنا زدت شفتو جاني شويه ثقيل كيما قلت لكم، شغل يجينا عجين معجن داخل. انا ما نحبش مي كيك ولا مي بسكوي يجوني كومون ديراج، نحبهمش يجو تقال، نحبهم هكذا خفاف. الوغ هنايا زدت نص كاس حليب، يعني اون تو درت كاس حليب، 3 حبات بيض سي كاس حليب.
مي نورمالمون سي كاس، باسكو درت الفارينة 2 كيسان ناقص 2 دوا. هكذا يجو هايلين، جاوني والله غير هايلين بالبزاف. شوفوا لا تيكستور، ها شوفوا قوام كيفاش يجي، لازم يجيكم هكذا. هنا عندي هاد ليمون ماجيك، انا درت بليمون ماجيك. اللي حبت دير بليمون اي مول اللي عندها نورمال. بعد ما دهنتهم بالزيت والفارينة هناك، نبداو نعمروهم. ديرو نص، فرغو النص في المول هذاك، باسكو عندنا 2 باكي دو لوفور. بون خصو هنا قعدت لي شويه من لو ميلونج، درتو في هذا تاع السيليكون تاع الكعكات. نتوما وي كي يقعد لكم هكذا لو فيد جامي ديرو، يعني هذه سي اون استيوس. انا هكذا موالف ندير كي ندير هاد لو سيليكون لو مول او فور، جامي ديروه فارغ، لازم ديروا لهم تعمروهم بشويه شويه تاع الماء. فوالا نديروهم او فور. وهنا نولو لا كريم ديالنا، باسكو عندنا 2 كريم. عندنا لا كريم اللي نحشيو بها الميني كيك تاعنا في الوسط بلا كريم باتيسير، وعندنا تاني لا كريم شانتيي. هنا درت نص لتر حليب في كسرونه، يعني هنا نخلطو من قبل كلش بارد في بارد. نزيدو لا مايزينا، درت هنايا 2 معالق كبار. وشنو نتوما برك كي ديروا لا كريم باتيسير ديالكم حتى وين يطيبوا لي ميني كيك، كي يطيبوا يبردوا باش ديروا هاد ليطاب. فهمتوني؟ ما ديروش كيما درت انايا. بون يعني سي با ميشون، مي دو بريفيرونس حتى وين يطيبوا وديموليوهم وتخلوهم يبردوا ايتو، باش بون يبردوا من بعد ديموليوهم بيان سور، تخلوهم يبردوا باش ديروا توجدوا لا كريم تاعكم. فوالا هنا درت مغرف تاع الكاكاو، مغرف ولا 2 مغارف تاع الكاكاو نيغر. هنا زدت السكر، هنا درت 2 مغارف على جال لو كو باش ما تجيناش ترو سكري. باش مع الاخر اسكو نزيدو لها ولا ما نزيدو لهاش. هنا ونزيد زدت لها شويه تاع اللي يحب يزيد لها تاني شويه تاع لافاني، ولا سينون لو غو تاع لو كاكاو سي بون. هنايا بعد ما طابو، شوفوا كيفاش طابو الله يبارك، جاو بيان دوغي لي ميني كيك ديالنا. نخلوهم ديموليوهم غير من لي كوتي، يديموليو فاسيلمون. فوالا نخلوهم يبردوا باش نديرو لهم لا كريم او ميليو. فوالا نيك هنا بعد ما ديموليتهم وجدت في دون اون اسيات، وجدت لا نوا دو كوكو و ان اوتر بول، وجدت فيه لا كونفيتور. زدت لها الماء زهر، شويه ماء زهر، عجرتها بالماء زهر. لازم تجيكم شويه ليكيد باش لي ميني كيك ديالنا يجو مشربين بيان. جربوهم والله غير بزاف بزاف بنان هايلين. لي كريم هذوك بزاف جاو خفاف، يلوغو تاع لا نوا كوكو والداخل جاو مشربين. ما عندي ما نحكي لكم فيهم والله العظيم، غير بزاف هايلين. ليك هنايا دهنتهم لا كونفيتور. من بعد
نديروهم في لانواع كوكو. هكذا اللي عندها لو مول ماجيك هذاك الكبير دير غير بهذاك يكفيها. نزلت معكم واحده. شوفوا نجو شابين بنانه. هم لا كريم باتيسير هايليك كما قلت لكم. هاد ليطاب تاع لا كريم ديالنا لازم كي يكونوا لي ميني كيك ديالكم باردين اي درتو لهم هاد ليطاب تاع لا كونفيتور لا نوا د كوكو باش توجدوا لا كريم باتيسير دو بريفيرونس. هنا نولو لا كريم شانتيي ديالنا. درت كاس كما قلت لكم كاس تاع لا بودغ دو شانتيي اون بودغ، ونزيدو كاس تاع حليب بيكون بيان بارد، نخلطوه بالباتور كي نطلعو لا كريم ديالنا. من بعد هنا نعطيكم هذه سيتون ايدي ولا سيتون استيوس ولا هذيك لا كريم اللي قعدت لكم بيد ما تدخلوا نرميوها ولا ياكلوها ولادكم ولا الوغ يعني تربحوا منها. جو بريفير تزيدوها لداخل لا كريم شانتي. عبالكم والله مدت واحد لو غو متامنوش والله العظيم غير جات بزاف بنينه. زادت مدت لا كولا هذه غير بلا كريم باتيسير غادي اللي زدت لها، يعني بلا لا كريم ولا باتا تارتين هذيك شوكولا. هذيك تاني زادت مدت بنه واحده اخرى تاع نوازيت في ما عندي ما نحكي لكم. مي على لا كريم باتيسير كي تقعد لكم جو فو كونساي ديروها مع لا كريم شانتيي، زيدو خلطوها. هنا درت واحد زوج مغارف لي كويير كافي مغارف صغار تاع لا باتا تارتيني، عمرتهم. شوفوا كيفاش جات لا كولور. والبنه ما نحكي لكمش والله غير الجو بزاف بنان. كيما نتوما خلو لا كريم ديالكم تزيد تشد روحها بيان في الفريغو، باسكو انا خدمتهم ليه ما خليتش لا كريم تبرد وهكذاك يعني جاو. شوفوا كيفاش جاو هايلين شابين. وهنا سولون لا ديكو كيما قلت لكم سولون لو غو. فوالا انا درت لهم لي بيبي دو رشيتهم لي بيبي دو شوكولا من الفوق هامليك. شوفوا كيفاش جاو شابين. البنه ما نحكي لكمش هامليك. هامليك كما راكم تشوفوا فيهم. انا شبحتهم بحاجه سامبل. زدت لهم هادوك تاع لي نوا د كاجو تاع لي جايين اونغوبي بالشوكولا البيضاء اي شوكولا نوار. ما نكذبش عليكم نحب نشريهم ونحب نشبح بهم نديكوري بهم بزاف يمدو انغو. كيما شفتوا ميزامي ب3 حبات بيض خرجت 24 حبه الله يبارك.
اي بور لا كريم هذيك اللي حشينا بها جات بزاف هايله اي كريموز. اي لا كريم شونتيي ما عندي ما نحكي لكم فيها كيفاش خدمتها بهذه الطريقه الجديده، ان شاء الله تعجبكم. ديسي لا تهلا في روحتكم، الى بروشين فيديو ان شاء الله اذا عشنا وكنا ملحيين.